اختبار الحمل هو بلا شك الطريقة الدقيقة لتقييم ما إذا كنت حاملا، ولكن ظهور بعض الأعراض الشائعة قد يكشف عن تلك العلامات الأولى للحمل. وفيما يلي قائمة ببعض الأعراض المبكرة للحمل التي قد تساعدك في قياس ما إذا كنت حاملا قبل الانتظار لإجراء الاختبارات. ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تشنجات الدورة الشهرية والنزيف الخفيف وبقع الدم تعرف عامة باسم نزيف الانغراس، التي هي بعض علامات الحمل المبكرة والواضحة، حيث تلتصق البويضة المخصبة بجدار الرحم مما يؤدي إلى الزرع. وإذا كانت الدورة الشهرية منتظمة فستحدث علامات نزيف الانغراس قبل أسبوع من ميعاد الدورة الشهرية الفائتة، وقد تستمر لبضع ساعات أو حتى بضعة أيام، وقد يظهر على شكل آثار قليلة من الدم على الملابس الداخلية أو أثناء تنظيف المهبل. ويجب الاحتراس أيضا من علامات النزيف الشديد، والتي قد تكون علامة إجهاض أو دورة شهرية. في كثير من الأحيان لدقة أكبر من بقية الأعراض يجب مراقبة درجة حرارة الجسم القاعدية، أي درجة حرارة جسمك عند الاسترخاء الكامل لعدة أشهر لمعرفة أي تغيير ملحوظ قبل التبويض، حيث ترتفع درجة حرارة الجسم وتعود إلى طبيعتها بعد الدورة الشهرية. ومع ذلك تكون درجة حرارة الجسم القاعدية مرتفعة أثناء الحمل، وهذا بسبب ارتفاع مستويات الهرمونات أثناء الحمل، والذي يسبب ارتفاع درجة حرارة الجسم. وإذا كانت درجة حرارة الجسم في ارتفاع لأكثر من 20 يوما بعد التبويض فهذا يمثل بداية رحلة الحمل. الالتهاب في الثدي أو الألم أو الثدي الثقيل أو الحلمات الداكنة من الأعراض الملحوظة للحمل قبل أسبوع من ميعاد الدورة الشهرية الفائتة، حيث تشعر المرأة بالتهاب وألم حاد في الثدي وتصبح الحلمات داكنة، وسوف تشعري بالحكة أو الوخز. ولا تختلف هذه الأعراض تماما عن الأعراض التي يتعرض لها الثدي قبل الحيض، ولكن سوف تستمر بعد أن تفوتك موعد الدورة الشهرية. التغيرات الهرمونية تجعلك تشعرين بالتعب والإرهاق طوال الوقت، ويعد الإرهاق والنعاس علامات مبكرة للحمل. ومن الطبيعي الشعور بالتعب بعد القيام بالأعمال الصغيرة أثناء الحمل. وزيادة الرغبة في النوم ستستمر خلال ال3 أشهر الأولى، حيث يبدأ الجسم في إنتاج المزيد من الدم لدعم الجنين، فيؤدي إلى زيادة الإرهاق. ويمكن مواجهته مع اتباع نظام غذائي صحي غني بالمعادن والفيتامينات والحديد والكثير من السوائل. يعد الغثيان أو القيء من أحد الأعراض الشائعة جدا، وتعرف بغثيان الصباح، وهو أحد الأعراض البارزة ويمكن أن يشير إلى أنك حامل. فقد تشعرين بعدم الارتياح والغثيان بعد 6 أسابيع من الحمل بسبب ارتفاع مستويات الهرمونات، وقد تستيقظي كل يوم وتشعرين بالحاجة إلى القيء. وليس من الضرورة أن يكون الغثيان في الصباح فقط، فيمكن أن يظهر في أي وقت وأن يستمر طوال اليوم أو فترة الحمل. وحوالي 80% من النساء الحوامل يتعرضوا للغثيان في الأسابيع الأولى من الحمل قبل ميعاد الدورة الفائتة. وتختلف شدة الغثيان أو أعراض الغثيان عند النساء، ولكن 50% من النساء الحوامل يشعرون بالغثيان في غضون 6 أسابيع من الحمل. تلعب هرمونات الحمل دورا رئيسيا في جعلك تشتهي طعامك المفضل، وقد تسبب أيضا في كرهك لبعض الروائح والحساسية المفاجئة والشديدة للروائح والمذاق النفاذ والرغبة في تناول بعض الأطعمة تحدث خلال الأسابيع الأولى بعد الحمل، وقد تستمر أو لا تستمر طوال فترة الحمل. وقد تفقد بعض الحوامل شهيتها قبل ميعاد الدورة الفائتة. من أعراض الحمل الأكثر شيوعا قبل ميعاد الدورة الفائتة الانتفاخ في الأمعاء، وهذا بسبب زيادة الهرمونات والتي تعيق زيادة مستوى هرمونات الهضم في الأمعاء. ويمكن أن يؤدي الانتفاخ أيضا إلى إخراج الريح والتجشؤ. والأكل الصحي وتناول حصص صغيرة من الوجبات يمكن أن يساعد في التعامل مع أي إزعاج أو الشعور بالضيق. كثرة التبول أيضا هي من علامات الحمل البارزة، وتزداد هذه الرغبة خلال فترة الحمل عندما يبدأ الرحم المتنامي في الضغط على المثانة. ومع التغيرات الهرمونية وزيادة إنتاج الدم فإن كثرة التبول هو من الأعراض الشائعة التي ستستمر طوال فترة الحمل، حيث تعمل الكلى على العمل الإضافي لترشيح الدم بسبب كثرة التبول أحيانا، وتعاني جميع النساء الحوامل تقريبا من ذلك، وهي من أولى علامات الحمل.
تغيرات في الهرمونات تجعلك تشعرين بالتفاؤل أو التعب الشديد، وعلامة مبكرة أخرى هي تقلب المزاج بطرق غامضة، وسوف يسبب لك البكاء على القضايا الصغيرة. كما يؤثر الخلل في الهرمونات على الناقلات العصبية في المخ، ويسبب نوبات معززة من الغضب إلى الانفجارات العاطفية المفاجئة. الدوخة والشعور بالدوار الخفيف هو من الأعراض المبكرة للحمل، والتي تحدث عند العديد من الأمهات الحوامل، حيث أن تمدد الأوعية الدموية يؤدي إلى انخفاض في ضغط الدم، فيؤدي إلى الشعور بالدوار وعدم التوازن. وتستمر هذه الأعراض خلال الأشهر الثلاثة الأولى، وتنخفض تدريجيا في المراحل الأخرى. وإذا كانت الدوخة مصحوبة بنزيف مهبلي وآلام في البطن، فيجب عليك استشارة الطبيب على الفور. إذا وجدت نفسك غير قادرة على التبرز ومصابة بالإمساك، فهي علامة مبكرة على الحمل، حيث تصاب حركات الأمعاء بالتصلب بسبب الطفرة في الهرمونات وتقلل السرعة التي يمر بها الطعام من خلال الجهاز الهضمي. وإذا شعرت بالإمساك لأكثر من أسبوع بعد فوات الدورة الشهرية، فيجب عليك إجراء اختبار الحمل. الصداع هو أكثر أعراض ما قبل الدورة الشهرية شيوعا، لكن مع الحمل تعمل الهرمونات على العمل الإضافي لإعداد الرحم للطفل، وتسبب ميل في مستويات السكر في الدم، والتي بدورها تسبب الصداع. كما تكافح خلايا المخ لمواكبة انخفاض مستويات إمدادات السكر. هرمونات الحمل توفر مساحة للحياة الجديدة بداخلك، ويؤثر هذا على الأربطة التي تحتاج إلى تمدد، وقد يؤدي تمدد الأربطة والمفاصل إلى ألم في منطقة العمود الفقري قبل فوات الدورة الشهرية. يمكن أن تلعب الهرمونات دور غريب أثناء الحمل، فقد تشعري بمذاق غريب في الفم يعرف خلل المذاق، ويمكن أن تشعري بأنك قد ابتلعت بعض المعدن ويبقى طعم معدني في فمك. وقد يكون هذا الطعم المعدني علامة من علامات الحمل، وعامة تختفي هذه الأعراض بعد الثلث الأول من الحمل، ولكن قد تستمر لفترة أطول عند بعض النساء. ليست مفاجأة إذا وجدت نفسك تعاني من الإفراط في العطش، فالزيادة في الدم قد تجعلك تشعرين بالعطش الشديد قبل أن تفقدي الدورة الشهرية، وقد تشعري بالجوع طوال الوقت مع زيادة إنتاج الهرمونات أثناء الحمل. زيادة مخاط عنق الرحم هو من علامات الحمل، حيث سيظهر المخاط العنقي أكثر سمكا وبشكل كريمي حتى تفقدي دورتك الشهرية. وقد تشعري أيضا بشعور لاذع عند التبول أو الحكة والأوجاع حول المهبل. ضيق التنفس أيضا قد يكون من علامات الحمل المبكرة، حيث يبدأ الجسم في طلب المزيد من الأكسجين والدم، ويستمر ضيق التنفس طوال الحمل، ويزداد ببطء الحاجة إلى المزيد من الأكسجين والتغذية مع مرور الأيام. العديد من النساء تحدث لديهم زيادة في إنتاج اللعاب، وهذه الحالة تتعلق بمرض غثيان الصباح والحرقان، حيث تزيد آلام الغثيان من السائل الزائد في الفم فيؤدي إلى الترويل. الهبات الساخنة من الشائع حدوثها عند تاريخ الدورة الشهرية أو حتى عند انقطاع الطمس، ويمكن أن تكون الهبات الساخنة مؤشرا إلى الحمل المبكر. وإذا واجهت هبات ساخنة متكررة من الحرارة تستمر لعدة ثواني أو دقائق، فقد تكون هناك فرصة جيدة لكونك حاملا. من الشائع حدوث حب الشباب خلال مرحلة الحمل المبكر، حيث يمكن أن تظهر حبوب الشباب المفاجئة بسبب الزيادة في مستويات الهرمونات. يمكن أن تكون الأحلام الواضحة سائدة خلال الأسابيع الأولى من الحمل حتى قبل أن تفوتك دورتك الشهرية. ومن أعراض الحمل أن تعاني العديد من النساء من مشاعر غريبة بعد أسبوع أو أسبوعين من الحمل، حيث تعمل هرمونات الحمل بطريقة محيرة، مما يتسبب في أحلام وأوهام غير واضحة لدى الأم الحامل. يختلف ظهور الأعراض من امرأة إلى أخرى، وألم الثدي والغثيان والتعب والنعاس وحساسية الشم وانتفاخ البطن من الأعراض الشائعة التي تظهر قبل أسبوع أو 10 أيام من تاريخ الدورة الشهرية. وعادة ما يحدث الميل لكثرة التبول قبل العديد من الأيام قبل ميعاد الدورة الشهرية. وأعراض أخرى مثل الإفرازات المهبلية وتغير لون مخاط عنق الرحم والحلمات الداكنة تظهر بعد وقت قليل، ويجب مراقبتها عن كثب.
يمكن أن يكون تأخير الدورة الشهرية بسبب عدة عوامل، فقد تكون هناك فرص بأنك حامل، ولكن تتأخر أيضا بسبب التغيرات الهرمونية وزيادة الوزن أو فقدان الوزن، أو بسبب تناول الأدوية، أو التوتر والإجهاد واضطرابات الأكل، أو متلازمة المبيض المتعدد الكيسات، أو بسبب استخدام حبوب منع الحمل أو تعاطي المخدرات. أعراض الحمل وأعراض الدورة الشهرية متشابهة جدا، فانتظري لفترة أطول لتأكيد حملك. فارتفاع درجة حرارة الجسم القاعدية والتفريغ المهبلي الزائد والحلمات الداكنة هي بعض أعراض الحمل، ولا يثبت الحمل على أي منها، والطريقة الوحيدة هي إجراء اختبار الحمل. الدورة الشهرية الفائتة لا تعني بأنك حامل، فقد تكون هناك عدة أسباب لتأخير الدورة الشهرية مثل التغيرات الهرمونية أو الإجهاد، ولا يمكن افتراض أن الدورة الشهرية الفائتة هي مؤشر على الحمل. من الشائع أن تعاني الأمهات الحوامل من النزيف خلال المراحل المبكرة من الحمل، حيث يحدث نزيف الزرع بعد 6 إلى 12 يوم، ومن الممكن حدوث بقعات الدم الخفيفة أو إفرازات وردية خفيفة أو بنية خفيفة تستمر لبضع ساعات أو بضعة أيام. فإذا كانت لديك دورة شهرية غير منتظمة فيمكن أن يكون خللا في منتصف الدورة الشهرية، وللتأكد من أنك حامل قومي بزيارة أقرب صيدلي واحصلي على مجموعة اختبار الحمل المنزلية، أو قومي بزيارة طبيبتك للحصول على إجابة صحيحة. تحدث أعراض الحمل المبكرة بعد 6 إلى 14 يوم من الحمل بمجرد ممارسة الجماع أثناء فترة التبويض. يبدأ الجسم في الاستعداد للجنين، وبعد التخصيب تزرع البويضة على جدار الرحم وتصبحي حامل قبل موعد الدورة الشهرية ب10 أيام تقريبا، وذلك عندما تبدأي في الشعور بالأعراض المبكرة للحمل من التعب والغثيان. وتكشف اختبارات الحمل أفضل النتائج بعد أسبوع فقط. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.